طيور الجنة فيها العيد، حفلين فنيين كبيرين في مشاركة النجوم الوليد مقداد، المعتصم بالله مقداد، جنى مقداد، رغد الوزان، ديما بشار، لينا سعيدي، أسامة النسعى، عمر الصعيدي، محمد بشار، مصطفى العزاوي، أشرف يوسف، إبراهيم السلاوي، وعمرو خالد، وذلك كما صار قريبا 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 ذكريات مول، محمد المول للاتصال 1 إلى 15 بلايا سموان روني برو للموت.